السلام عليكم. كي دايرين بخير، نتمنى تكون كلشي مزيان، كلشي بخير وعلى خير. J'espère que vous allez bien et vos proches. Aujourd'hui, on va voir le correcteur de frein ou le répartiteur de frein. Au début, on va voir le mise en situation, ça veut dire l'emplacement de ce composant. Comme vous voyez ici, c'est ça l'emplacement de correcteur de frein entre les deux roues arrière. On va voir les différents types de ce composant et le fonctionnement de le correcteur de frein. اليوم غادي ندويو على الكوريكتور دو فران، وغادي نبداو بلومبلاسمون ديال لو فريناج. الكوريكتور دو فريناج كما كنشوفو هو راه تيكون وسط لي غو اريير، هاد جوج رويض اللورانيين تيكون وسط منهم كما كنشوفو هنايا. وغادي ندويو ان شاء الله على مختلف انواع ديالو، وغادي ندويو على الوظيفه ديالو. بوغ لا نيسيسيتي دو كوريكتور دو فران، يعني علاش درنا حنا هاد الكوريكتور دو فران. كما ديجا قلنا ان الكوريكتور دو فران الا درنا لي غو les quatre roues et freinés à même pression, on va trouver ce phénomène ici, comme vous voyez dans ce schéma. Lors d'un freinage, il y a un transfert de masse de l'arrière vers l'avant. يعني من تنكونوا تنفرانيو تتوقع لنا واحد التحول ديال لا ماس، هي الكتله، كتحول لنا الكتله من اللور للقدام، ان تولي قدام عليه واحد لاشارج كبيره، حيت اصلا قدام فيه موتور كما قلنا راه فيه واحد لاشارج كبيره. تتزاد هذيك القوه تاع اللور، حيت اللور خفيف تتولي الطوموبيل بحال اللور تيتهز كما نشوفو هنا في لافليش. لاغيير اي مونت فيغ لو هو. قلنا هنا لو تران افون اي سيرشارجي alors que l'arrière que le train arrière est délesté. يعني ملي كيولي عندنا الفريناج هادشي فرضا ان لي كاتر غو راه الي فريني ا ميم بريسيون. يعني افترضوا هنايا ان ندير واحد لابوتيز ان هاد الفريناج هاد الاربعه رواد تيفرانيو دقه وحده. قلنا لو تران افون اي سيرشارجي، يعني هاد لو تران افون يعني هو هاد تران افون اللي فيه سيسبونسيون فيه فريناج كامل داكشي تاع القدام، غتولي عليه واحد لاشارج كبيره. يعني سيرشارجي يعني تولي عليه واحد الطاقه اكثر، واحد الكتله اكثر من الطاقه ديالو. والفريناج اريير تولي تتهز، يعني ديليستي. L'adhérence des roues avant augmente tandis que celle des roues arrière diminue. يعني كما قلنا لاديرونس يعني التصاق العجلات مع الارض، يعني هي تسمى لاديرونس ديال لي غو القدام تتزاد، يعني هاد الرواد تيكونوا لاصقين مع الارض. باغ كونطخ لي غو اريير il n'a pas d'adhérence ou l'adhérence est diminuée. يعني تولي الرويد ديال اللور تقريبا غير تيقيسو الارض وصافي، ما تيبقاش ديك لاصقين مع الارض، داك الالتصاق ما تيبقاش. Conclusion, afin d'éviter le blocage des roues arrière, il faut diminuer la force de freinage à l'arrière. يعني باش نيفيتيو باش نتفاداو هاد الفينومين ما توقعش، هاد الظاهره. شنو كنديرو؟ كنقصو لا بريسيون ديال الفريناج بوغ لي غو اريير. تيوليو الفريناج اريير تيفرانيو لينا قل من الفريناج ديال القدام من حيث القوه ديال الفريناج. On va voir comment. Pour le fonctionnement global, on a ici le titre de ce schéma. C'est le correcteur ou le correcteur de frein. Le rôle de correcteur de frein, c'est de réguler la pression de freinage avant et arrière. On a ici les facteurs, c'est la hauteur de caisse. غادي نشوفوا دابا لا كيس شنو هي ان شاء الله باش تفهموا شنو هي لا hauteur de caisse. On a ici la pression de métacylindre، يعني تدخل ليه pour les éléments d'entrée on a la pression de métacylindre, et pour les éléments de sortie on a la pression adaptée de frein arrière. يعني كما قلنا هنا شكون تيكوموندي فيه، تكوموندي فيه البريسيون اللي جايه لنا من المتر سيلندر على حسب القوه اللي قلنا. مثلا السائق اذا فرانا بالجهد المتر سيلندر، دوك لي بيستون تما كي ايشابيو لنا ولا كي انجيكتيو لنا الزيت بالجهد، دونك غتيجي لنا الكوريكتور دو فان كيجيه الزيت بواحد لابريسيون كبيره. اذا الكونديكتور فرانا غير بشويه
راه البريسيون كتكون قليله وكتوصل البريسيون عند الكوريكتور دو فران قليله. وهنا بريسيون ادابتي فران اغيير، يعني هنا الكوريكتور دو فران بعد ما كيدير الخدمه ديالو كيخرج لنا واحد لابريسيون متناسبه لينا مع ديك البريسيون اللي بغينا حنا بالنسبه لفران اريير. وغادي نشوفوا ان شاء الله الفران اريير شحال تيكون فيه بريسيون بارابور الفران افون. بطبيعة الحال بعد ما زدنا كوريكتور دو فران. هنا عندنا سوليسيون ادوبتي، يعني شنو هو الحل اللي درنا. الحل اللي درنا كاينين عندنا جوج ديال الانواع ديال لي كوريكتور دو فران، عندنا لي ليميتور وعندنا لي كومبونساتور. عندنا هاد لي ليميتور فيهم حتى هما جوج تاع الانواع، فيهم البريسيون اسيرفي على شارج و نون. يعني عندهم هاد لي ليميتور اما تيكون يعني تيخدم لنا كيما كيلكو سوا لا شارج دو فييكول، ولا تيكون فاريي سا ديبون سولون لا شارج دو فييكول، يعني تيكون هاد ليميتور تيتغير الحاله ديالو على حساب واش الطوموبيله متقله ولا متقلاش. وعندنا كومبونساتور اسيرفي على شارج و نون، ونفس الطريقه بالنسبه لي كومبونساتور اسيرفي. يعني لي كومبونساتور اما تيكون عنده علاقه مع الكتله، يعني تيتفاريا تيتغير لنا على حساب لا شارج، او لا تيكون يعني فيكس عادي بحال كما كانت الكتله سواء كبيره سواء صغيره ما تيتغيرش. واغلبيه تستعملوا ديما اسيرفي على شارج، هما كيتستعملوا في لي فييكول. هنا نشوفوا ليميتور سامبل كما نشوفوا هنايا في الشيما هو نيميرو 1، والشيء الاخر كله عرفتوه ديجا دوينا عليه. المهم حنا اللي عندنا به دابا الاهتمام هو نيميرو 1 اللي هو ليميتور دو فران. On a ici la constitution de l'émetteur de frein. On a ici le ressort taré. On a les deux trous ici, le trou à droite et le trou à gauche pour les freins arrière. Ce trou ici pour les mètres de cylindre récepteur. Ça dépend de la côté droit, et le trou ici pour cylindre récepteur s'opposant gauche. On a ici le piston et ici le revenu de la pression de mètre cylindre. Il y a toujours des joints d'étanchéité. Ici, c'est ça, un clapet. On va voir le rôle de ce clapet dans le fonctionnement. C'est l'image de l'émetteur de frein en réel, avec les trous de fixation ici. Pour le fonctionnement, on a toujours représenté de couleur presque marron ici, ou orange, pression du mètre cylindre inférieure au tarage de ressort. Ce pression ici toujours entre la pression atmosphérique. On représente la pression atmosphérique en jaune et la pression de freinage en rouge. Et la couleur ici pour la pression de freinage entre la pression atmosphérique et la pression de freinage. كما قلنا ديما حنايا كنديروا اللون الاحمر كنعبروا عليه بلا بريسيون دو فريناج اللي كتكون كبيره، وكنديروا اللون الصفر اللي كيكون قلنا لا بريسيون اتموسفيريك يعني لا بريسيون العاديه، وكنديروا هذا اللون هذا كنعبروا عليه بواحد لا بريسيون كتكون بيناتهم ما بين لا بريسيون اتموسفيريك وما بين لا بريسيون دو فريناج. هنا غادي نشوفوا الفونكسيونمون في الفريناج نورمال ولا فريناج موديرن. موديري يعني كيفاش الفريناج تيكون عادي يعني الكونديكتور ما فريناش بالجهد، يعني لو كونديكتور n'a pas freiné à fond ولا او فريناج سيك، سي ان فريناج نورمال. يعني مثلا شي واحد دار واحد الغالونتيسمون قدام كنت تنقص عليه باش ما تضربوش، يعني فريناج غير عادي. انت غادي بواحد السرعه le véhicule qui roule avec une vitesse presque 30 ou 40 km par heure، يعني فرضا ان الطوموبيل غاديه بواحد 30 و 40 km في الساعه وفرانيتي بشويه. لو كونديكتور اجي سور لا بيدال دو فران، قلنا هنا السائق راه ورك على البيدال ديال الفران. La pression issue du mètre cylindre pénétrait dans le limiteur de pression et agit sur le piston qui est maintenu par un ressort taré. قلنا هنايا لا بريسيون كتكون تجينا من المتر سيلندر كيف ما قلنا، وكتدخل ليميتور دو فران
كتجي من المتر سيلندر هنا وكتدخلنا لهاد ليميتور دو فران لداخل، وكتدفع لينا تتحكم لينا هي نورمالمون في هاد البيستون، ولكن في ليطا نورمال ما كتدفعوش. غادي نشوفو علاش. هي كتاجي مع البيستون هذا هو البيستون اللي بالزرق، وباش تدفع لينا هاد الروسور نورمالمون هادشي دير، ولكن حيت قلنا هاد البريسيون هادي قالوا لنا بريسيون دو متر سيلندر انفيريور او طاغاج دو روسور. هاد الروسور هذا تيكون مطاري. شناهي كيسكو فوزو دير طاغي؟ ça veut dire il est comprimé avec une pression déterminée. Par exemple, 100 newtons. Il est comprimé après exercer une force ici pour presque de 100 newtons au plus. Mais le mètre cylindre ici, la pression de mètre cylindre ici pour le freinage normal, c'est inférieur de 100 newtons. Ça veut dire n'a pas poussé ce piston jusqu'à la pression soit revenue à 100 newtons. يعني قلنا هنايا هاد البريسيون هاد الروسور تيكون طاري، يعني لا بريسيون هنايا باش تكومبريمي هاد الروسور هذا خاصك توصل تقريبا، افترضوها كمثال انك خاصك 100 نيوتن باش يتجمع هاد الروسور، حيت تيكون مطاري من الصناعه ديالو، من الكونستركسيون ديالو تيكون محكمين فيه انه تيتجمع على 100 نيوتن. حنا هنا من طبيعة الحال قلنا مثلا هاد 100 نيوتن هذا هنا كمثال، يعني هاد لا بريسيون هادي تاع الفريناج باش تدفع لينا هاد الروسور خاصها تكون فيها 100 نيوتن. ملي كتكون فيها 100 نيوتن هاد البيستون ملي كيولي تا هو تطبق عليه واحد القوه تاع 100 نيوتن كيدفع لينا هاد الروسور. ولكن حنا هنا قلنا بريسيون دو متر سيلندر انفيريور او طاغاج دو روسور، يعني هاد لا بريسيون اللي كتجينا من متر سيلندر راه اقل من لا بريسيون اللي كيتحل عليها اللي كيتجمع بها هاد الروسور. نفس الطريقه تخدموا بها لي زانجيكتور. ملي كنشوفوا لي زانجيكتور كلاسيك، لي زانجيكتور اونسيان et les tarés, par exemple 100 newtons, 130, 140, et commandé à cette pression, ce tarage de ce ressort avec un décal avec des cales de tarage. قلنا نفس الطريقه باش يخدموا بها لي زانجيكتور تا هما تيكون فيهم واحد الروسور طبيعي بحال لي زانجيكتور القدام، وتيكون تيتحل على واحد لابريسيون كيما تيكون مكتوبه فيه اما 120 اما 130 اما 140 اما 105. وباش نزيدو نتحكموا في هاد الروسور كنديروا ليه واحد لي كال اللي تيكونوا ملي كنزيدوا واحد لي كال تنزيدوا ليه البريسيون ديالو. وهذاك الشيء بالنسبه لي زانجيكتور. هنا لا، هنا هادشي ما تيطريباراش وما تيتحلش اصلا. هاد ليميتور هذا خسر، تنحيدوه نجيبوا واحد اخر وصافي، حيت الفريناج كما قلنا ما تيكونش مع تيكون مريسكي. داكشي علاش هاد لي كومبوزون دو فريناج ني با ريباري. هنايا قلنا لو بيستون سو سولفي بروبورسيونيلمون ا لا بريسيون دو متر سيلندر. قلنا هاد لا بيستون هذا تيتهز تدريجيا على حساب لا بريسيون دو فريناج permettant la communication avec les cylindres récepteurs. هنا فهاد ليطا نورمال ملي تنكونو في فريناج نورمال كيما تنشوفو هنا الزيت تدخل لينا من هنا وكدوز لنا من هاد الجناب وكدوز من حدا هاد لي كلابي هادو كدوز باش تمشي لنا لي سيلندر ريسيبتور. Le liquide de frein qui est pénétré ici via ce piston est passé à côté de ce clapet et transmetté vers les cylindres récepteurs. هنا غادي نشوفو فريناج بويسون، يعني نشوفو واحد الفريناج اللي هو نعتبرو فريناج اسيك. يعني كنتي غادي نتا بواحد مثلا غادي لنا لو فييكول رول avec un vitesse de 100 km/h au plus et faire un freinage sec. مثلا فافترضوا أننا غاديين بواحد 100 كم في الساعة وفرينيتي على غفلة وفرينيتي بالجهد، هذا هو فريناج بويسون. من لا بريسيون إيسي دو متر سيلندر من طبيعة الحال راه الكونديكتور راه مركن على لا بيدال دو فران. عندنا لا بريسيون إيسي دو متر سيلندر اي تري امبورطون. عندنا لا بريسيون اللي جايه لينا من المتر سيلندر راه كبيرة بزاف. Le piston comprime le ressort et ferme le clapet d'entraînement et faire l'isolation des circuits. La pression arrière est stabilisée quelle que soit la pression dans les freins avant. هنايا قلنا هاد لا بريسيون ملي كتكون مجهده بزاف، يعني مثلا نفترضوا انها اكثر من 100 نيوتن كتكون بريمي لينا هاد الروسور. ملي كتكون بريمي لينا هاد الروسور هذا
ملي كتكون افترضوا عندك هاد الزيت هادي اللي جايه لابريسيون اللي جايه من هنا أكبر من 100 نيوتن، سافو دير كتدفع لينا هاد البيستون هذا، et le piston se monter pour faire une force, pour exercer une force sur le ressort de tarage. Et le clapet, c'est fermer le circuit et faire une isolation pour le freinage avant et le freinage arrière. قلنا هاد لابريسيون ملي كتكون مثلا افترضوا ان اكبر من 100 نيوتن، هادشي من طبيعة الحال افترضنا ان هذا فيه 100 نيوتن باش نقربوا المعنى. ملي كتكون هاديك اكبر من 100 نيوتن كتدفع لنا هاد البيستون، ملي كتدفع لنا هاد البيستون تا هو تيدفع لنا هاد الروسور، حيت كتكبر من 100 نيوتن تيدفع لنا هاد الروسور. ملي كيدفع هاد الروسور هاد الكلابي كيسد لينا السيركوي هنايا، ملي كيسد لنا السيركوي هنا تيولي هنايا هذا عنده علاقة مع الفريناج القدام، وهنا غادي لنا لي سيلندر ريسيبتور يعني الفريناج تاع اللور، تيولي كيدير لنا واحد الطبقة عازلة كيسد، تيولي هنايا لا علاقة ليه الفريناج القدام مع تاع اللور، تيولي اللور هيك البريسيون اللي كانت فيهم هي كتبقى فيهم ما كتبقاش تزاد. هنا شفنا لا بريسيون دون لي سيلندر ريسيبتور arrière. Ce pression ici c'est inférieur que la pression de freinage، يعني هاد لا بريسيون كتكون هنا اقل من لا بريسيون دو فريناج، داكشي علاش ما درناش بالمدود الاحمر. Pour cela on n'a pas représenté la couleur ici, la pression ici avec la couleur rouge parce que c'est inférieur que la pression de freinage. هنا درناها بالأحمر حيت هادي راه هي la pression de freinage، يعني pression de métal cylindre supérieure au tarage au ressort. وهنايا قلنا صافي ملي كنديرو هاد ليزولاسيون سافو دير كتولي لنا لا بريسيون داكشي اللي كان هو اللي تيبقى، وهنا راه كتكون بريسيون كبيرة. هذا هكا تيخدم الكوريكتور دو فران. بهاد الطريقة تيولي لينا هنايا بريسيون اللي غادي لي سيلندر ريسيبتور راه أقل من لا بريسيون اللي كتكون في لي غو افون، حيت لي غو افون كتكون فيهم بريسيون دو فريناج هادي اللي بالأحمر، ولكن هنا حيت تنسدو عليها ما تبقاش البريسيون كتزاد، تبقى هذيك البريسيون اللي كانت فيهم نيت في الأول. هنا غادي نشوفو on a ici un courbe qui représente la pression de freinage par rapport à la force sur la pédale. كما كنشوفو هنايا la couleur bleue c'est la pression arrière et la couleur rouge c'est la pression avant. هنايا كنشوفو هاد الميبيان كيعبر لنا على ان على كاين عندنا لاكس اكس و لاكس ايكغيك، تيعبر لنا على لا بريسيون وتيعبر لنا على لا فورس سور لا بيدال، كيعبر لنا على القوه اللي كتطبق لنا على لا بيدال لو فران. وعندنا هنا اللون الاحمر واللون الازرق. اللون الازرق هو لا بريسيون اللي كتكون لنا في لي غو اريير اللي كتكون لنا في الرويط اللور، وهنا لا كولور روج اللون الاحمر تيعبر لنا على لا بريسيون اللي كتكون لنا في الرويط القدام. لا بريسيون دو متر سيلندر فران افون اي بروبورسيونيل à la force de conducteur sur la pédale، يعني كان هاد الفريناج افون هاد لا بريسيون كتكون لنا في القدام اللي هي بالاحمر كتكون لنا فريناج بريسيون دو فريناج، يعني لا بريسيون اللي خارجه نيت من عند لا بيدال دو فران وخارجه لنا من عند السيلندر ريسيبتور. باغ كونطخ pour les roues arrière la pression arrière est limitée à partir d'une certaine pression fermeture du clapet. يعني هنايا كنشوفوا انهم في الاول كانوا غاديين بحال هنا حتى لهنا هذا هو الفريناج نورمال، من هنا حتى هنا هذا هو فريناج نورمال تيكونوا عندهم نفس لا بريسيون، ولكن ملي كنوصلوا لا فريناج ملي كنوصلوا واحد الفريناج بويسون هاد الفريناج هاد البريسيون دو فريناج اريير غي لي ريست كونستانت، يعني هنايا تيكونوا غاديين بحال ولكن ملي كنوصلوا للفريناج امبورطون ملي تندير واحد الفريناج اللي هو بويسون اللي هو قوي كتولي هاد البريسيون ديال الفريناج ديال اللور تيولي ثابت كما كنشوفوا هنايا في التصويره كيولي ثابت، ولكن البريسيون اللي كتكون ديال الرويط القدام تتبقى تتزاد et le reste augmente. Par contre la pression de freinage arrière elle est constante. Après ce point ici c'est le point de freinage puissante. قلنا هنا فيرميتور دو كلابي من طبيعة الحال كما قلنا من بعد ما كنسدو هذاك الكلابي ملي كنديرو ليزولاسيون اونتر لي فران افون اي لي فران اريير.
من بعد بطبيعة الحال ملي قلنا كنسدو هذيك الكلابي كتولي لنا واحد الانعزال على الفران القدام مع تاع اللور. هنا غادي نشوفو النوع الثاني كما قلنا كاين نوع اللي هو اسيرفي مع لا شارج والنوع اللي هو نون اسيرفي على لا شارج. هاد النوع يسبقنا الاول هو اللي ما تيكونش عنده علاقه مع لا شارج. نون اسيرفي على شارج يعني تيكون عادي. هنا غادي نشوفو النوع الثاني تيكون تيفاري على حساب لا شارج. لو فونكسيونمون اي ايدونتيك او ليميتور سامبل، يعني هو راه الفونكسيونمون تقريبا تيكون بحال ولكن غادي نشوفو ان شاء الله فين هو الاختلاف. لا سول ديفيرونس اي كو لو تاراج دو ريسور فاريي اون فونكسيون دو لا هوتور دو كيس دو فييكول. قلنا هنا ان الاختلاف فين تيكون ان ديك لا فارياسيون تاع داك الروسور قلنا تيكون مطاري على حساب 100 نيوتن. هنا لا، تيكون مطاري على حساب 100 نيوتن ولكن تتغير لنا على حساب الطوموبيل واش طالعه ولا نازله. غادي نشوفوا كيفاش الطوموبيل باش نعرفوا واش طلعت ولا نزلات وكيفاش تنتحكموا في هذاك الرسور. بلي لو فييكول اي شارجي بلي لا هوتور دو كيس ديمينيي. هنا خصنا ضروري نشوفوا ان شاء الله في الشيما. يعني كنقولوا لا فييكول ملي كتكون مشارجيه راه كتهبط، ملي كتهبط يعني لا كيس تتهبط. لا كيس هي ديك هو لتحت تاع الطوموبيل. لا هوتور دو كيس ديمينيي يعني ديك لا هوتور دو كيس سافو دير l'espace entre l'inférieur du véhicule et le sol. هو الفرق ما بين التحت تاع الطوموبيل والارض. هذا هو كيتسمى لا هوتور دو كيس ديمينيي يعني كيقلال. بلي لا هوتور دو كيس ديمينيي بلي لو تاراج روسور اوغمونت. يعني منين هذيك لا هوتور دو كيس يعني ديك الفرق اللي ما بين التحت تاع الطوموبيل ما بين الارض منين تينقص راه حتى الطراج ديال الغوسور تيتزاد كما كنشوفوا هنا في الشيما، كما كنشوفوا هنا في الديفينيسيون. دونك لا بريسيون او سيلندر ريسيبتور اوغمونت، يعني هذيك لا بريسيون اللي كتكون في السيلندر ريسيبتور حتى هي كتزاد. يعني تنقولوا منين كتكون الطوموبيله مشارجيه هذاك لتحت تاع الطوموبيل تيهبط، ومن لتحت تاع الطوموبيل تيهبط هذاك الروسور الطراج ديالو تيطلع. يعني خاصك واحد لا بريسيون كبيره باش تعاود تحلو. عوض 100 نيوتن تيولي خاصك 120 نيوتن ولا 130 نيوتن باش تحلو. دونك هذيك الكلابي ما كتسدش لينا دغيا. دونك عوض تتسدنا على 100 نيوتن تيولي حتى 120 130 نيوتن عاد تسدنا الكلابي. دونك كتزاد هذيك لا بريسيون اللي كتكون لداخل في السيلندر ريسيبتور. عندنا هاد البلاصه اللي بالكري سا كولور كري ça représente la caisse de véhicule. Et ça, ici, la hauteur de caisse. C'est l'espace entre la caisse et le sol. هنا عندنا هاد البلاصة بالكري هادي هي لا كيس ديال الفيكول، وعندنا ما بين هاد لا كيس وما بين الأرض هي كتسمى لا هوتور دو كيس. هنا عندنا هاد اللوفي هذا هو اللي كيتحكم لينا، هاد اللوفي هو اللي كيتحكم لينا في هاد الرسور. وهاد اللوفي تيكون عنده علاقة مع هاد البغا، وهاد البغا إلا طلعات إلا هبطات راه كتعبرني على أن الفيكول مشارجية. إلا هاد لي بغا طالعة العكس، إلا كانت هاد البغا عندنا طالعة راه كتعبرنا أن الطوموبيلة مشارجية. إلا هاد البغا هادي نازلة راه كتعبرنا على الطوموبيلة راه ما مشارجياش. Lorsque ce bras ici il est monté, ça veut dire que le véhicule il est chargé. Lorsque l'abaissement de ce bras, ça veut dire comme ici, ça veut dire le véhicule n'a pas chargé. هنا عندنا واحد ديما تنقولوا liaison avec la suspension. La suspension ça veut dire ce bras ici et le limiteur. C'est ça le limiteur correcteur de frein et c'est ça le ressort taré. Le véhicule est très peu chargé, يعني ما مشارجياش بزاف ما متقلاش. sa hauteur de caisse est importante، يعني كما تنشوفوا هنا هاد لا hauteur de caisse راه كبيرة، شتيها راه هنا كبيرة. Le levier agit peu sur le ressort، يعني هاد اللوفي غير قيس هاد الرسور هذا ما مركش عليه بالجهد. Le levier agit peu sur le ressort. La pression au cylindre de roue est faible، يعني هاد لا بريسيون اللي كتكون لنا هنايا في لي سيلندر تاع اللور راه كتكون ضعيفة. كيف ما شفنا في الشيما في الفريناج نورمال، هادشي تيوقع في فريناج نورمال تتكون لنا هنايا البريسيون بحال اللور بحال القدام كتكون لنا واحد البريسيون عادية كيما شفنا هنا بالصفر، سافو دير واحد البريسيون اللي هي اتموسفيريك.
ولكن هنايا ملي كتكون هنا مشارجيه بزاف تيولي كيما تنشوفوا هذا الرسور هذا اللي كومبريمي بارابور سو روسور. كيما كنشوفوا هذا ضغط ماشي بحال هذا الرسور هذا. هذا محلول شويه عليه. هنا لو فييكول اي تري شارجي، يعني هنايا لو فييكول راه متقله بزاف. سا هوتور دو كيس ا ديمينيي، يعني هاد لا هوتور دو كيس نقصات كيما كنشوفوا هادي راه هبطات للارض. لو لوفيي اي اكسيوني et l'agit sur le ressort et augmenter son tarage. يعني هاد اللوفي هذا من هاد البغا طلعت مع هاد البغا هادي، هاد التيج هذا وهاد التيج هذا هبطنا هاد اللوفي. منين تيهبطنا هاد اللوفي تيهبط مع هاد الرسور وتكتار الطراج ديالو. عوض تيتحنى على 100 نيوتن مثلا تولي تيحنى على 120 130 نيوتن. La pression au cylindre de roue augmente proportionnellement au nouveau tarage. يعني حتى هاد الكلابي ما كتبقاش تسدنا دغيا، يعني ما تتسدنا حتى تكتار لا بريسيون في الداخل تولي توصل هاد لا بريسيون دو فريناج. يعني ما كتسد حتى تولي تكبر لا بريسيون. هنايا كتكبر على لا بريسيون نورمال، لا بريسيون اتموسفيريك. هنا عندنا واحد on a ici un courbe qui représente la différence entre le véhicule chargé ou à vide, la pression avant بالأحمر و pression arrière بالزرق. هنا قلنا la pression au cylindre de roue est toujours limitée. يعني قلنا هاد لا بريسيون كتكون هنا في لا بريسيون اللي جايه عندنا من السيلندر ديما كتكون محدده، حيت قلنا ليميتور دو فريناج باغ لا فيرميتور دو كلابي. قلنا ديما لا بريسيون اللي كتكون هنا في لي سيلندر دو غو، يعني سيلندر ريسيبتور ديما كتكون هنا محدده ليميتي على حسب السدان ديال ديك الكلابي. هادشي كله عنده علاقه مع الكلابي واش تسدات ولا ما مسدوداش. Cette fermeture dépend du tarage du ressort qui varie selon la charge du véhicule. قلنا ديك الكلابي كتولي كتسدنا وكتحلينا على حساب الطراج تاع الرسور، والطراج تاع الرسور هنايا تيولي عنده علاقه مع لا هوتور دو كيس. واش لا هوتور دو كيس طالعه ولا نازله، حيت لا هوتور دو كيس عاوتاني عندها علاقه مع لا شارج ديال الفيكول. واش لا شارج دو فيكول كثيره ولا صغيره. يعني ملي كتكون لا شارج كبيره تيولي لا هوتور قليله وتتولي الطراج ديال الرسور حتى هو كبير. هادشي حاولوا تفهموها بشويه بشويه تدخل لكم عقلكم. Conclusion, la pression de freinage arrière, donc la force de freinage dépend de la charge du véhicule. هنا كنتيجة لا بريسيون ديال الفريناج اريير كتكون هنا عندها علاقة مع لا شارج ديال الفيكول. كما كنشوفوا هنا في الشيما قويلة قلنا أنا هنايا من هنا لهنا سي لو فريناج نورمال. Lorsqu'on a appuyé sur la pédale de frein avec une force très importante, ça veut dire le freinage il est impuissant, il est puissant ici, dans ce point. Ça veut dire la pression en état à vide, en état de la sans charge, véhicule sans charge. Ça veut dire ici, on a un freinage dans les roues arrière constante, mais lorsqu'on a un véhicule chargé, il est augmenté la pression jusqu'à là. يعني قلنا ملي كتكون الطوموبيله خاويه قلنا من هنا لهنا تكون واحد الفريناج نورمال، كنوصلوا هنايا قلنا واحد الفريناج اللي هو قوي بزاف، كتولينا القوه هنا ثابته كما شفنا في الليميتور سامبل، كتولينا واحد القوه ثابته هنايا. ولكن منين كتولي الطوموبيله مشارجيه وما كتبقاش الطوموبيله كتولينا هنايا بالنسبه تنقول هادشي بالنسبه رويت اللور مع رويت القدام تيكونوا عاديين ديما تتبقى تتزاد لنا القوه تاع البريسيون. ولكن بالنسبه لرويت اللور ملي كتكون الطوموبيله مشارجيه ماشي الوقيته فاش تولي كونستونط، ماشي بحال الفريناج ملي كتكون الطوموبيله خاويه. كتكون الطوموبيله عامره كتزاد الوقيته تاع انها كتولينا كونستونط تتزاد تقريبا بهاد الطريقه هذه. شو الفرق ما بين هنا وهنا؟ هنا تيبان لك الفرق ما بين طوموبيله خاويه ولكن طوموبيله مشارجيه. هنا عندنا l'autre type, c'est le compensateur. Il y a deux types dans le compensateur. Il y a un compensateur simple et le compensateur asservi à la charge. Pour le compensateur simple, c'est la constitution ici. On a un ressort de limitation. بحال داك الرسور اللي شفنا قبيله مطاري
تا هذا تيكون لنا مطاري. هنا عندنا بيستون ايطاجي، هنا عندنا واحد بيستون مختلف على البيستون تاع قبيله. هاد البيستون هذا تا هو تيطلع على حساب الطراج ديال هاد الروسور ليميتي. هنا عندنا واحد الكلابي، عندنا اوتر روسور ici ressort de clapet, c'est ça le ressort de clapet. Ici le numéro 4 le clapet de communication. هذه هي اللي كتعوضنا ديك الكلابي شنا قويله في البيستون بالكحل. هذه فيها كلابي بحال شي بيه، وهاد البيه كتكون عندها علاقه مع واحد الروسور هنايا تا هو تيكون مطاري. بوشون افيك بوسوار، هنا عندنا واحد البوشون افيك ان بوسوار، ضروري كتكون فيه واحد البوسوار هنايا. وهنا عندنا هنا كتجينا بريسيون من الميتال سيلندر. هنا تيكون عندنا غادي لنا لي فران اغيير، غادي هنا لي سيلندر لي سيبتور لي زورغان دو فريناج. هنا غادي نعاود نشوفو الفونكسيونمون ديال هاد السيستيم. بوغ لي فريناج نورمال ديما تنقولو ملي تنكونو غاديين بواحد لو فييكول غولون افيك ان فيتاس moyenne de 30-40 km/h وتنكونو تنوركو على الفريناج بشويه. لو كونديكتور اجي سور لا بيدال دو فران. لو كونديكتور هادشي راه ممكن نعرفها، ولكن قلنا حنا غاديين بشويه. لا بريسيون ايسي دو متر سيلندر بينيتري دون لو كومبونساتور دو بريسيون، يعني قلنا لا بريسيون كتجينا من عند السيلندر ريسيبتور، من عند ميتر سيلندر عفوا، وكتدخل في الكومبونساتور، كتجينا من هنايا من عند ميتر سيلندر وكتدخل لينا لهاد الكومبونساتور. هنا ياجي سور لو بيستون ايطاجي. La pression est agée sur le piston étagé qui est maintenu par un ressort de limitation. قلنا هنايا هاد البريسيون هادي كتجي الا كانت هاد لابريسيون قويه بزاف كتهز لنا هاد البيستون، كما تنشوفو الزيت تدخل لنا من هنا. الا كانت قويه بزاف تهز لنا هاد البيستون من هنا. سو بريسيون ici qu'il est pousser ce piston pour faire une pression sur ce ressort. هاد البيستون هذا الى تهز كدوز لنا الزيت من هنايا. هاد البيستون الى تهز كيسد لنا هاد الكلابي هادي، تتولى الكلابي تتسد. ولكن في هاد ليطا نورمال هنا الزيت كدوز لنا من هنايا كي بينيتري ici et passer à côté de ce clapet et passer vers les cylindres récepteurs. كما كنشوفو هنا الزيت تدوز لنا من هنايا وكتدخل لنا من حدا هاد الكلابي هادي، كدوز لنا باش تمشي لنا لي سيلندر ريسيبتور. لو كلابي دو كومونيكاسيون اوفيرت، لا بريسيون دون لي سيلندر ريسيبتور اي ايدونتيك ا سيل دو ميتال سيلندر. قلنا هاد الكلابي دو كومونيكاسيون كتكون محلوله، هادي هي الكلابي دو كومونيكاسيون كتكون محلوله هنايا. لا بريسيون اللي جايه عندنا من لا بريسيون كتمشي لنا لي سيلندر ريسيبتور كتكون محدده على حساب المتر، على حساب لا بريسيون اللي جايه لينا من الميتر سيلندر. وهاد لا بريسيون دو ميتر سيلندر راه عندنا تنديروها بهاد لا كولور، سا فو دير il n'a pas importante. هنا عندنا فريناج بويسونت. فريناج بويسونت ça veut dire on a toujours la couleur rouge. Ici il y a un couleur turquoise, ça veut dire une pression plus supérieure à la pression de l'état normal et inférieure que la pression de freinage. La pression ici de mètre cylindre est très importante، يعني la pression اللي جايه لينا من ميتر سيلندر كتكون لنا قويه بزاف، هي اللي كتدخل لينا لهنايا. لو بيستون ايطاجي كومبريم لو روسور دونترينمون. كنشوفو هنا هاد البيستون تيطلع، ومنين كيطلع كيوركنا على هاد الروسور هنايا كيكومبريميه. ديما شفتو هاد النقط قراب لبعضياتهم راه تيعبروا على ان الروسور راه مكومبريمي. الا كانوا هاد النقط مبعدين راه هاد الروسور راه مكومبريميش، راه ديكومبريمي. Dans l'état ici, dans le cas ici, le ressort il est comprimé. في هاد الحالة هادي راه هاد الروسور هذا راه مكومبريمي، يعني هاد البيستون راه طالع ومن هاد البيستون تيطلع. هاد الزرق هذا راه عنده علاقة مع هاد الكمالة ديال هاد البيستون. هادي هي الكمالة تاع هاد البيستون هذا. Les deux pièces ici, toutes les pièces ici de piston, la couleur bleue. Ça veut dire que la paix ici, elle est fermée. ملي كيتهز هاد البيستون راه كيهز مع هذا كله بيستون، هاد الزرق كله بيستون. ملي كيتهز هذا كيتهز مع هذا حتى هو وكيتسد هاد الكلابي هادي.
ملي كتسد هاد الكلابي ما كيبقاش علاقة ما بين هاد الفران افون اي الفريناج اريير، تتولي هاد الفريناج اريير راه مسيباري، كلشي داير على هاد الكلابي هادي. امتى تتسد؟ الا تسدات بكري راه هاد الفريناج هذا راه تيكون ضعيف، الا تسدات معطله هاد الفريناج هاد لابريسيون كتكون هنا كتكون كبيره شويه، ولكن ما وصلش للبريسيون ديال الفريناج افون. لي فران اريير سون ايزولي دو ميتال سيلندر، يعني منين تتسد هاد الكلابي هادي تتولي الفريناج راه معزولين على الفريناج على لا بريسيون دو فريناج ديال الميتال سيلندر، كتكون لينا معزوله على القوه ديال البريسيون اللي كتكون جايه لينا من الميتال سيلندر. À chaque augmentation de pression de métal cylindre, le piston étagé redescend très rapidement et ouvert le clapet de communication. هنا une fois كتحيد لنا ديك لا بريسيون ديال الميتال سيلندر راه هاد البيستون تيهبط، ملي كيهبط هاد البيستون كتحل هاد الكلابي هادي كتولي لنا بريسيون عاوتاني هنايا عاديه. puis le clapet se referme. هنا قلنا le clapet de communication، قلنا la pression arrière augmente puis le clapet se referme. منين هاد لابريسيون كتزاد عاوتاني اكثر من واحد القياس تيكون محدد اللي هو تحدد لنا بهاد لابريسيون هاد الغسور تاع رئيسي، قلنا هاد الكلابي كتعاود تسد، ملي كتعاود تسد عاوتاني كيتم عملية الفريناج، وهكا كتبقى واحد لو سيكل كي ريبيتي، كيدونا واحد الدوره كتبقى تتعاود، يعني كيبقى يتسد ويتحل على حساب واش حنا تنوركو الفريناج ولا ما كنوركوش. المهم كلشي هادشي قلنا داير على هاد الكلابي، واش تسدات حلات وامتى تسدات. لو سكسيسيون la succession d'ouverture et de fermeture de clapet permet une augmentation de la pression arrière proportionnelle à la pression avant mais plus faible. قلنا هاد التزايد ديال الحلان والسدان ديال هاد الكلابي كيسمح لنا بواحد ارتفاع ديال البريسيون في الرويض ديال اللور في لي سيلندر ريسيبتور، وديما قلنا كتكون بلو فيبل، كتكون لنا قل من الفريناج ديال من لا بريسيون كتكون لنا في لي فريناج افون. هنا قلنا لا بريسيون دو ميتال سيلندر سوبيريور او تاراج دو روسور. هنا قلنا في هاد لوكا ديال الفريناج بويسون كتكون لنا هاد لا بريسيون كبر من هاد الطراج ديال هاد الغوسور، يعني سواء نفترضوا ان هذا كيتحل قلنا على 100 نيوتن، تيتجمع على 100 نيوتن، تتكون هاد لا بريسيون ديال الفريناج كبر من 100 نيوتن هنايا. هنا عندنا واحد ليكزومبل دو كورب، عندنا واحد نفس لا كورب، مي كيما كنشوفوا هنايا منين تيولي عندنا فهاد لوكا ديال الكوريكتور كومبونساتور دو فريناج، هنايا عندنا لا بريسيون دو متر سيلندر فران افون est proportionnelle à la force du conducteur sur la pédale. La pression arrière est compensée à partir d'une certaine pression fermeture de clapet. كيف ما قلنا في ليميتور دو فران، هنا راه عندنا من هنا لهنا راه فريناج نورمال، هنا هاد لو بوين هذا هو الفريناج بويسون، هنا عندنا لا كولور بلو سا فو دير لا بريسيون دي رو اريير. هنا ما كتوليش كونستونت، il n'a pas constante mais il augmente mais inférieur que l'augmentation de pression avant. هنا في ليميتور تولي هاد لا بريسيون ري كونستونت، تولي ثابته كتمشي ديريكت، ولكن هنايا كنشوفوا ان باقي كتزاد ولكن ما كتزادش بحال هاد لا بريسيون كتكون لنا في الفرانت القدام. هنا عندنا واحد كومبونساتور اسيرفي على شارج، يعني تيكون عنده علاقه مع لا شارج، نفس الطريقه كتكون واحد لو بغا، مي هنا عندنا واحد الغوسور دو ليميتاسيون، حيت هنايا كوريكتور كومبونساتور راه كيما تنشوفوه راه ناعس. هنا كيما قلنا كتدخل الزيت من هنا، ومن هنايا كتخرج تمشي لنا لي سيلندر ريسيبتور. هذا هو هذا الروسور، هذا ملي كتهبط هاد البغا كتجر مع هاد لوفي، هذا ملي كتجر مع لوفي كيولي هاد الروسور ديال هنايا ليميتاسيون تيولي خاصو تيتزاد ليه الطراج ديالو، نفس لو برينسيپ ديال ليميتور. Le ressort de limitation n'est plus intégré au compensateur, mais se trouve à l'extérieur du système.
قلنا هاد الغوسور دو ليميتاسيون بالنسبة لهاد السيلندر، بالنسبة للكومبونساتور اسيرفي ما تيكونش لداخل، تيكون لنا برا. هو هذا تنخرجوه برا، عوض هاد الروسور تيكون لنا لداخل اللي شفنا قبيله، هذاك تيكون تيولي برا سولون لا شارج دو فييكول، و تيكون عنده علاقة مع الثقل اللي كاين الطوموبيل. Son tarage sera plus ou moins importante. Plus le véhicule est chargé, plus le tarage augmente. يعني الطوموبيل ملي كتكون شارجيها بزاف، الطراج قلنا الطراج ديما ملي تنقول الطراج يعني على حساب على شحال تيتكومبريما هذاك الروسور، الطراج ديالو كيتزاد. ايوا تيتحل 100 نيوتن، قلنا تيولي تيتجمع هنا على واحد 100 130 ولا 140 نيوتن. انسي لا بريسيون قلنا انسي لا بريسيون او ريسبتور اريير اوغمونت، يعني تا ديك لا بريسيون اللي كتكون هنا في الرويط اللور تتزاد. علاش؟ حيت ما تسدش هنا كلابي دغيا، جلس واحد المده عاد تسد، يعني تزادت لا بريسيون في الرويط اللور. اكزومبل دو كورب، هنا كنشوفو ليطا دو فيد مي شارج، يعني ما مشارجيش، مثلا مشارجي غير شويه، وهنا مشارجي بزاف يعني ترو شارجي. La pression arrière est toujours compensée à partir d'une certaine pression. Mais cette pression dépend maintenant de la charge du véhicule. هنا قلنا لا بريسيون ديال الرويط القدام، هنا ديما قلنا فهاد البوان هنا كتبدا لنا الفريناج، هنا فريناج بويسون. مي لو فييكول فيد هنا فريناج بويسون، لو فييكول موين شارجي. هنا عندنا فريناج بويسون مي لو فييكول إلي ترو شارجي. هنا غادي نشوفو واحد الطابلو كيبين لنا الفرق ما بين الفريناج ديال الرويط القدام ورويط اللور. بوغ لي فران ا ديسك و لو فريناج افون on a par exemple 50 bars, et pour le freinage arrière on a 27,5. Ça veut dire 27,5 bars, presque de la moitié. يعني تقريبا هنايا كنشوفو هنا عندنا هادشي ديما في ليطا تاع الطوموبيله خاويه، ليطا دو فيد. عندنا بالنسبه للرويط القدام مثلا 50 بار، الرويط اللور تيولي فيهم 27.5 بار، يعني تقريبا نص. تقريبا راه جايه نص، يعتبر لنا نص 25 راه تقريبا نص. هنا مي شارج 50 بار كيولي لنا عندنا فريناج اريير 35 بار، يعني هنا تعتبر ان الطوموبيله مثلا انها كتهز هي 300 كيلو، افترضوا انها هزه 150 كيلو. الى هزه 150 كيلو كتولي الا كانوا الرويط القدام فيهم 50 بار، اللور تولي فيهم 35 بار، يعني راه اكثر من الفريناج في ليطا فيد. يعني كتكون لنا اكثر من الفريناج في ليطا فيد. يعني علاش؟ حيت الكلابي ما تسداش دغيا. هنا عندنا في ليطا ديال الفيكول شارجي، هنا عندنا 50 بار، هنا عندنا 42,5 بار، يعني هنا عندنا تقريبا ما غاديش نقولوا مقاربين بزاف، يعني ما كاينش فرق بزاف بيناتهم. علاش؟ حيت الطوموبيله مشارجيه، دونك حتى اللور خاصو يتزاد ليه لا بريسيون دو فريناج، وكتزاد ان ديك الكلابي ما كتسدش ليها دغيا، يعني هنا تيوليو متقاربين بزاف، ولكن ما عمرهم ما تيكونوا قد. هيا شفنا حنا كاع ليطا ديال الطوموبيله مشارجيه بزاف، وراه ماشي قد لا بريسيون افون قد لا بريسيون اريا، ما عمرهم ما تيكونوا قد. ديما لا بريسيون افون كتكون لنا كبر من لا بريسيون دو فريناج دون لي رو اريير.